السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الفيديو أنا بقول لكم عن أفضل ريميكات أنا لعبتها في حياتي، وراح نبدأ على بركة الله. وطبعا هالقائمة تمثل رأيي الشخصي. شيء طبيعي ان كل لاعب يحس بالحنين للالعاب القديمه، وهالشيء تعرفه شركات الالعاب حق المعرفه، ولهذا هي ترجع تصنع هالريميكات تلبيه لطلبات عشاق هالسلسله، وفي نفس الوقت يبون يستهدفون الجمهور اللي ما لعب هالالعاب على وقتها. طبعا المسترات كثرت بهالجيل بشكل كبير، وبرايي الشخصي هالشيء ايجابي، لان بعض هالالعاب صاروا نادرين وصعب تحصلهم، من غير انك لازم تشتري الجهاز الاصلي اللي يمكن هو الاخر يكون نادر. صح ان في محاكيات وبرامج مقرصنه، لكنها ما تعطيك نفس تجربه الجهاز الاصلي. طبعا المساله في هالشيء هي مساله نسبيه، البعض ما تفرق عنده والبعض عكس ذلك، وهي اراء شخصيه. عموما راح نذكر لكم الريميكات، ومن باب التوضيح هالفيديو مش فيديو توب 10 او افضل 10 ريميكات، هذا بس مجرد ذكر اسامي. كراش بانديكوت انسين ترولوجي، هذه يمكن مش ريميك والبعض يعتبرها ريماستر، بس هالموضوع فيه مسألة آراء. على كل حال هالريماستر جبار، والرسوم فيه تعتبر قفزة كبيرة، لهذا كانت تعتبر ريميك لدى الكثير من العشاق، بس عموما انا اشوفها تستاهل تدخل القائمة لانها كراش بانديكوت. المهم هالريماستر او ريميك صدر في سنة 2017 على البلاي ستيشن 4، وصدر على باقي الأجهزة في السنة اللي عقبها. هاللعبة غنية عن التعريف ومن أساطير جهاز البلاي ستيشن. أنا راجعت هالسلسلة مسبقا وراجعت بالتحديد النسخ الرئيسية. هالريماستر يستاهل تجربة، رغم ان في شكاوي كبيرة عليه بخصوص سوء التحكم بالشخصية وحتى المركبات في بعض المراحل، بينما النسخة الأصلية خالية من هالشيء، لكن هالريميك قابل للعب في كل الأحوال. شكر كبير للإخوان اللي صححوا لي المعلومة في حلقة كراش. الفاكهة تحصلها اسمها ومبا، وهي من تأليف المطورين، من غير انك بتعرف عدد الصناديق اللي كسرتها اذا ضغطت مثلث. سوبر ماريو اول ستارز، هالريميك او ريماستر وايدين يتجاهلونه ويتكلمون بشكل دائم عن الريميكات الاخرى. عموما هالكولكشن هو ريميك حق العاب سوبر ماريو على جهاز النيس، وقفزة تقنية كبيرة. اغلب الاجزاء بهالاصدار تغير فيها موديل الشخصيات والخلفية صايرة احلى وبتفاصيل اجمل، بس سوبر ماريو بروس 3 ما غيروا فيه الموديلات بشكل جذري، واكتفوا بس بتحسين الاضاءة والالوان على موديل الشخصيات بحيث انها تصير 16 بت، ولا تحكم الحركة والسلاسة نفس نسخة الNES بالضبط. طبعا الميزة الكبيرة بهالكوليكشن انه ضاف خاصية التخزين، وانت مو محتاج انك تخلص اللعبة في جلسة واحدة نفس العاب النيس. اي حد يبغى يلعب هالالعاب خليه ياخذ مباشرة الكوليكشن هذا. ايرثورم جيم HD، نزل ريماستر حق دودة الأرض جيم في سنة 2010 على شبكة الإكس بوكس لايف وبلاي ستيشن نتورك. معروف ان هاللعبة من افضل الالعاب اللي نزلت في حقبتها، وهي حقبة ال16 بت. الغريب ان هاللعبة نامت بعدها في سبات عميق، لكن في خبر ان راح ترجع في السنة الحالية او القادمة، بس ما نعرف متى بالتحديد. عموما هالنسخة استخدمت رسوم انعم وبالتلحين افضل، ومن غير انها تدعم 4 لاعبين على خلاف النسخة الاصلية، وهي تستاهل تجربة بدون شك. بوكيمون سول سيلفر، أنا كنت من عشاق سلسلة بوكيمون، وبالذات عشاق الأول جيلين، بس مؤخرا فقدت اهتمامي بشكل كبير وصرت أميل للبوكيمونات القديمة أكثر. وأفضل إصدار بالنسبة لي في سلسلة بوكيمون هو بوكيمون جولد وسيلفر. هالريميك نزل في سنة 2010 على جهاز النينتندو DS. الريميك على وقته كان جميل وقدم قفزة تقنية حلوة سواء بالرسوم أو حتى بالانيميشن. هالإصدار كان فان سيرفس بشكل كبير حق العشاق، بحيث إنه مجرد لعبتين في لعبة واحدة. أنت أول شيء بتلعب في عالم بوكيمون جولد، يوم تخلصه راح تدش في عالم بوكيمونات الكنتو 3. صح في أجزاء ممتازة نزلوا بعد هالجزء، لكن بالنسبة لي هالمفضل عندي. واندا بوي دراجون ستراب، هاللعبة ما راح يعرفها إلا الجيل الطيبين فقط، سلسلة مغامرات أكشن RPG مع بعض العناصر من الميترويد فينيا. اللعبة الأصلية نزلت على جهاز السيجا ماستر سيستم، وكانت من أفضل الألعاب على الجهاز، وريميك نزل في سنة 2017 على أجهزة الجيل الحالي. هاللعبة استخدمت رسومات مرسومة باليد، والمبهر فيها هو الانيميشن المتقن ونعومة الحركة، وتقدر ترجع للحالة الكلاسيكية وحتى الرسوم البكسلة في أي وقت تبي. لعبة مغامرات استكشافية فريدة جدا وممتعة بشكل كبير. إذا أنت من محبي ألعاب المغامرات الاستكشافية فهذه موجهة لك. لينكس أويكنينج، هاللعبة هي ريميك للعبة الموجودة على جهاز الجيم بوي، ونزل الريميك في شهر سبتمبر الماضي. اتكلمنا عن هالريميك بالتفصيل بفقرة ميني ريفيو، واللي حاب يعرف التفاصيل يدخل على الحلقة هذه. هالريميك من الريميكات الجبارة، واللي يستخدم رسوم بديعة ومود لطيف للشخصيات، وحتى الشاشة تتحرك مع الشخصية بدون ما يكون نظام الصفحات على خلاف اللعبة الأصلية. والتحكم تم تحسينه بحيث انه يتناسب مع الجيل الحالي مع خيارات أكثر. أنا أنصح بهالريميك بدون أي تفكير. ميتال جير سوليد ذا توين سنيك، هالسلسلة الجبارة والأسطورية
الجزء الأول كان يعتبر الأب الروحي لألعاب التجسس أو الستلث، وهالريميك نزل في سنة 2004 على جهاز الجيم كيوب، وهو يعتبر ثاني إصدار ميتال جير على أجهزة النينتندو. الإصدار الأول على جهاز الجيم بوي كلر. المهم هالجزء استخدم محرك الجزء الثاني بشكل كامل، لكنه في قصة وأحداث الجزء الأول، وهو بشكل واضح قدم رسوم وجيم بلاي أفضل من اللعبة الأصلية. الغريب إن هالإصدار وايدين يعتبرونه سيء، بحجة إنهم غيروا وايد أشياء في المقاطع السينمائية، وبحجة إنهم أضافوا بهارات من عندهم واللي ما كانت موجودة أصلا باللعبة الأصلية. أنا أشوف انتقاد مبالغ فيه صراحة، وما زلت أشوف إن هالريميك جدا ممتاز. المعلومة المثيرة للاهتمام إن طاقم تمثيل صوتي وعلى راسهم ديفيد هيتر مؤدي صوت سنيك طلب من كونامي إعادة دبلجة اللعبة بحجة إن كواليتي الأصوات بجهاز الجيم كيوب أفضل من جهاز البلاي ستيشن. على كل حال أنا أنصح بهالريميك بدون تفكير، وما عليكم من اللي يقول إن الواحد لازم يلعب اللعبة الأصلية بس عشان ما عجبته التغييرات. Resident Evil 2 هالريميك اللي طالبه الفانز من فترة طويلة، وبمحرك الجزء الرابع اللي جدا محبوب لدى أغلب عشاق السلسلة. كابكوم حققت الأمنية هذه حق العشاق وطلعنا بريميك ممتاز وريميك الحلم. لعبة رعب بقاء لها تاريخ عريق، كثير من اللاعبين يعتبرون الجزء الثاني هو الأفضل بالسلسلة. الريميك تميز برسوم جبارة وكذلك تفاصيل كبيرة، خاصة يوم تطلق النار على الزومبي وكيف تطلع الجروح على المناطق اللي تصيبها بالمسدس، وهي ما زالت محافظة على الأجواء المرعبة. صح أغلب المناطق يغطيها الظلام الدامس، لكنها عطت جو رعب محترم حق اللعب. طبعا ما يحتاج نذكر مستر إكس اللي صار يطاردك هني ويلحقك بالغرف. عيب الريميك انهم حذفوا بعض الجزئيات البسيطة من اللعبة الأصلية، لكن معوضوا اللاعبين بشيء آخر وما بتحسون بالنقص. Resident Evil الجزء الأول أشوفه أفضل ريميك بتاريخ الألعاب، ولهذا خليته آخر واحد بالقائمة. هذا ريميك اللعبة اللي وسعت جنرا ألعاب الرعب بشكل كبير. الجزء الأول جزء أيقوني بالسلسلة ولا أثر كبير لدى اللاعبين، هو استخدم رسوم جبارة على ذاك الوقت واستغل قدرات الجهاز الجيم كيوب بشكل مبهر، وهو حاليا متوفر على جميع الأجهزة. اللعبة مو بس ريميك اللعبة الأصلية، ضافوا فيه غرف إضافية ومناطق ما كانت موجودة قبل، وحتى عدد بسيط جدا من الوحوش الجدد والرؤساء. اللاعبين اللي لعبوا اللعبة الأصلية حسوا ان هالريميك بمثابة تجربة جديدة بشكل أفضل بأضعاف من اللعبة الأصلية. الريميك نفس هذا بصراحة ما راح يتكرر. وصل الختام، خبرونا بالتعليقات تحت على ريميكات انتم حبيتوها شخصيا، واذا في ريميكات يعني نحن ما ذكرناها بلسته يا ريت تخبرونا. نشوفكم ان شاء الله على خير.